السلام عليكم. شكون منا اللي ما كتجيهش الرهبة من المقابر في الليل؟ اللي في التراث الشعبي ديالنا تنقولوا بأنها كتكون مسكونة بالجن. وفي هاد القصة اليوم غيعاود لينا محمد داكشي اللي كان وقع له مع واحد الراجل كان كيلقى حدا المقبرة في الليل. المهم شدوا بلايصكم، خذوا شي دكاداتي مشحرة ونصليو على النبي على بركة الله. بداو القصة. أنا سميتي محمد، عمري 50 عام، عايش في واحد الدوار نواحي بني ملال، دوار معزول شوية. عايش مع الزوجة ديالي مريم، وعندي جوج بنيتات، واحدة في عمرها 20 عام والتانية 15 عام. عايشين الحياة باش ما قسم الله، مقاتلين مع الزمان وربي كيسخر. أنا عندي واحد البيكوب هي باش كناكل طرف الخبز، مرة نقل بها الخرفان، مرة الخضرة، كل مرة وشنو. وبحكم أن الدوار معزول شوية والناس كيحتاجوا التقضية بعض المرات، كنضطر نمشي للمدينة نحمر السلعة ونجيبها للدوار. منها كنترزق الله ومنها كنعاون دوك الناس. ونهار السوق حتى هو، حيت هذاك هو النهار اللي كتكون الحركة مروجة. واحد النهار فقت الصباح بكري كان البرد كيصمك، تمن البيكوب قابلك شايف باش دارت ليا امارش. كان عندي السوق، مشيت ترزقت الله ديك النهار، داز نهاري عادي بخير. وفي عشية جيت للدار، كليت ارتاحيت، بقيت نتعاود انا ومراتي شوية. الوليدات داك الساعات كانوا ناسو. واحد شوية هو التليفون ديالي صوني، او قلت شكون اللي كيصوني لي في هاد الوقيته. من الخير قلت ارا نجاوب. جاوبت، لقيت واحد السيد معرفة قديمة اللي من شحال هادي ما هضرنا انا وياه، واللي كان ساكن معانا في الدوار، ولكن رحل من زمان للمدينة وبقات دارهم خاوية. ودابا بغاو يديروها بحال شي متنفس، بقاو يجيو ليها في العطل وما الى ذلك. وقال لي واش ممكن تجي تدي لينا الرحيل للدوار؟ قلت ليه هي الحاج مرحبا، امتى؟ قال لي شوف ما نكذبش عليك، احنا راه الوليدات شدوا العطله وراه تزيرنا في الوقت ما لقيناش، وبغينا بعد غدا الا كان ممكن نجيو ليها. والدار راها خاويه كما كتعرفها، حيت من زمان وهي مهجوره وما عندناش الوقت وما كرهناش حتى من هاد الليله تبدا تنقل لينا، حيت راه عندنا الحوايج بزاف ما تحتاج تقريبا شي 2 نقلات ولا اكثر. راه قلبنا على شي 207 اللي زعما نهزو فيها الرحيل كامل في مره، ولكن الغالب الله ما لقيناش، وكاين اللي كنلقاوه ما كيبغيش بحكم ان الطريق خايبه. بالتالي قلت نصوني عليك انت، حيت راه ما لقينا حتى شي حل. ايوا صافي، انا ديك الساعه حشمت منه حيت معرفه قديمه، وقلت نتوكل على الله. قلت ليه صافي مرحبا، انا مع 3 ديال الليل نقلع بحرة نجيبها مع الفجر ان شاء الله، بحكم ان المدينه بعيده تقريبا بواحد 2 ساعتين. ايوا من بعد واخا مريم ما شجعتنيش على هاد السفريه في الليل، وقالت لي الليل هذا الطريق خايبه والشفاره والكريساج، ولكن انا درت مع السيد. صافي ما بغيتش نخوي به، صافي قلت نتوكل على الله. مشيت تكيت ونعست، ربطني الفيقة مع 3، نط لبست الجاكيطة ديالي، درت ترموسة القهوة ديالي كالعادة باش نشد بها الطريق، سخنت الطوموبيل، قلبت الروايد والزيت وكل شيء. بحكم انني غنشد الطريق طويلة قلت ضروري نتأكد من كل شيء. توكلت على الله وقلعت باتجاه المدينة، وكانت الطريق خاوية، غا الزيتون والخلا، وكان الغيام والشتا بدات كطيح. بقيت غادي طالق الراديو باش ما يدينيش الناس، بقيت غادي تهدست من حدا واحد المقبره مهجوره وجايه في واحد البلاصه اللي بعيده شويه ومسدوده، لان الناس ما بقاوش يدفنوا تمايا. كان غير واحد الدوار قريب ليها، ولكن تا من داك الدوار ما بقاوش فيه الناس بزاف. من تما غادزتها بواحد شويه، وهو يبان ليا واحد الراجل لابس جلابه وداير قب، بقى يشير ليا. انا في الاول ما زهمتش نوقف ليه، حيت داك الطرقان معروفين بالكريساج، و في التالي صافي فاش قربت ليه
بقيت كنحقق فيه مزيان، بان لي راجل كبير. قلت واه اش كيدير هذا هنا. قلت دابا شتا ومسكين بوحدو هنا يمكن مقطع به الحبل. الصراحه ما فكرتش بزاف، وقفت. قرب ليا قال لي السلام عليكم، واش توصلني في طريقك؟ قلت ليه مرحبا مرحبا. ما لقيت ما نقول له، قلت صافي. قلت له صافي طلع جلس حدايا، وقلت نيت هو نيتي يونسني في الطريق. بقى غادي بوحدي اللهم يونسني. صافي بقيت غادي وكنحاول نجبد مع الهضره، ولكن لاحظت انه ما كيكثرش الهضره بزاف. تيجاوبني على قد السؤال. سولته على سميتو، قال لي انا سميتي المكاوي. وقلت ليه اش كدير هنا في هاد البلاصه بوحدك؟ قال لي حقا انا راه كنت كنزور القبر ديال مراتي ومشى عليا الحال، ما لقيتش اللي يديني وحصلت هنايا. انا تعجبت لان الليل هذا اش من زياره كاينه في هذا الوقيته، ولكن ما بغيتش نتعمق معاه في الهضره بزاف. من بعد لاحظت انه ما بقاش كيجاوب بزاف ولا غير ساكت. صافي بقيت غادي، ولكن الحاجه اللي اثارت الانتباه ديالي بزاف هو ان الجلابه ديالو كانت مسخه بالتراب، بحال كان كيحفر في الارض. بقيت غادي ومشوش، صراحه ما ارتحيتش ليه. المهم فاش بقات لي المدينه تقريبا واحد 20 كيلومتر، وكان ديك الساعات قريب الفجر، هو يقول لي صافي الله يعطيك السر، حبس لي هنايا راني تزيرت، بغيت نمشي نقضي حاجتي. قلت ليه يا مرحبا. باركيت على الجنب، حبست. صافي هو نزل ومشى مور واحد الشجر تمايا. بقيت انا كنساينو. دازت دقيقه، 2 دقائق، 10 دقائق، شتو تعطل. قلت مال هذا تعطل؟ قلت والله تنزل نعيط له ونشوفو مالو. نزلت، قلت لا تكون وقعت له شي حاجه ولا. بقيت كنعيط له واسي المكاوي، والو السيد ما كيجاوبش ولا اثار. بقيت كنقلب عليه ما كاينش الاثار ديالو، بحال بعمرو كان. ديك الساعات انا ركبني الخوف، ما فهمت والو. مشيت للطوموبيل ديالي، دخلت ليها، سديت عليا وصافي قررت نمشي بحالي. بقيت غادي وانا كنخمم وكنقرا في القران، حيت حسيت باللي شي حاجه ماشي هي هذيك. بقيت غادي صافي توصلت للمدينه عند السيد، وصلت عليه رحب بيا. صافي قضيت الغرض، تعاوننا هزينا الحوايج. من بعد صافي وليت شديت الطريق، بحكم ان كاين البعد قلت بحرا نمشي بشويه عليا وفي نفس الوقت نوصل بكري. داك الساعات كان نهار، مشيت بشويه عليا، ما كاين حتى شي مشكل في الطريق. بقيت غادي وصلت للدوار حتى الجويه داك 2 ديال العشيه. دينا الرحيل على ما حطينا الرحيل وتعاوننا عليه. صافي بقيت ضربت جويه داك 4 د العشيه، قلت ارى الناس شي شويه ارتاح باش نقدر نولي نرجع نجيب الفاياج الاخر اللي بقى للسيد. ايوا نعست، فقت جويه 9 د الليل. على ما فقت وجدت حوايجي، وجدت القهوه، قلبت الطوموبيل كما العاده وتعشيت. لقيتها ضربت ل1 د الليل، وكما العاده مريم ما كانش كتبغيني نمشي في داك الوقت، ولكن انا ما كنت كنقول لها والو، ما كنتش كنقول ليها شنو كان وقع لي غير باش ما تخلعش. صافي قلعت، شديت الطريق وكان البرد بزاف. مشيت بشويه عليا، بقيت غادي تقريبا كنت قربت حدا ديك المقبره. تما شدتني الخلعه، تا وصلت ليها جويه 2 و4، وتما فين كانت الصدمه. لقيت نفس الراجل بنفس الجلابه والقب، وكان هاد البرا كيتبسم وكيضحك بواحد الضحكه اللي خبيثه وكيشير ليا. انا ما نكذبش عليكم، غير شفتو زدت خلعت، وقلبي بغى يسكت من الخلعه وما حبستش. غا ما زدت بركت على الكسيرادور حتى للتالي، وبقيت غادي كنقرا في القران طريق كامله وكنقول غير امتى نوصل. ايوا الحمد لله وصلت بخير وعلى خير. غير وصلت عند السيد شافني مخلوع ووجهي مخطوف، قال لي مالك ياك لاباس؟ ايوا انا نعاود ليها اش وقع ليا من الليله الاولى اللي شديت فيها الطريق. قال لي يا وليدي حضايا راسك، وما عمرك تطيق وتهز شي حد في الطريق في الليل، راه الوقت خايبه. ديك الساعه كنود الفجر. صافي مشيت فطرت في واحد البلاصه ونيشان وليت شديت عاوتاني الطريق، رجعت بحالي للدوار. غا وصلت شافتني مريم في ديك الحاله،
كل مخطوف وصفر. سولتني واضطريت انني نعاود ليها كل شيء من الاول. صافي دازوا الايام ومبقيتش كندوز نهائيا من داك الطريق في الليل، وليت تمشي في طريق اخرى واخا طويله بزاف وكتاكل ليا المازوط. اللهم هكاك حسن ليا. المهم داز تقريبا واحد الشهر وانا على نفس الحاله. واحد النهار كنت في المدينه كنعمر شي سلعه وتلاهيت تما، مشى عليا الحال صافي تا ظلام، وانا موالف تمشي في داك الطريق جديده اللي وليت كنمشي منها. ولكن هاد المره كنت عيان بزاف وقلت هاد الطريق طويله بزاف وكتضيع عليا المازوط والوقت، اش فيها لو وليت رجعت من الطريق ديالي الاولى. وكنت باغي غير امتى نوصل للدار، قلت صافي غندوز منها واللي ليها. قلت بسم الله، شديت الطريق والطريق كامله وانا غادي وكنقول مصابها ما نلقاش شي حاجه هاد المره. بقيت غادي تا وصلت لحد داك المقبره وقلبي كيزدح. في الاول ما بان ليا والو، قلت الحمد لله. تا واحد شويه هو كيبان ليا داك الراجل خارج من المقبره، وهاد المره ما كانش واقف حداها، كان خارج كيجري والملامح ديالو ما باينينش، وخارج ليا في وسط الطريق والظلام. انا بقوه الخلعه زدت كثيريت وهو يتلاح ليا على الزاج ديال الطوموبيل. تما فين دورت الفونون باش نهرب، ولكن والو ما قديتش، لعبت بيا الطوموبيل وتقلبات. تما ما بقيت عاقل على والو، غيبت. اتفقت على صوت ناس مجموعين عليا والاسعاف والجدارميه، واخا راه بقيت مقلوب في الطوموبيل مده، عاد كانوا دايزين شي ناس بالطوموبيل لقاوها مقلوبه وعيطوا الجدارميه، وربي نجاني من الموت واخا تهرست من رجلي وكتفي. صافي داوني للسبيطار، دوزت مده تما ومن موراها وليت بخير الحمد لله. ودازو شهور واحد المره قلت والله تنمشي لداك الدوار اللي حدا المقبره ونسولهم على داك الشخص اللي كنت هزيت، ما ربما يكون معاهم في الدوار ولا كيعرفوه. فاش وصلت للدوار لقيت واحد الناس تمايا، ناس كانوا طيبين، وانا نسول واحد الراجل كبير منهم. قلت ليه بغيت نسولك الله يجازيك بخير. قال لي مرحبا. قلت له واش كتعرف واحد السيد سميتو المكاوي؟ قال لي هي الشريف كنعرفوه. قلت ليه راه عاد كنت هزيتو هادي شي اشهر من هنايا في الطريق وما ولاش بان ليا. ايوا هنا السيد بحال صرفقتيه وجهو تبدل. قال لي الشريف شنو كتقول؟ هاد السيد هذا اللي كتهضر عليه راه توفى هادي 10 سنين، وكانوا لقاوه ميت في واحد البلاصه جنب الطريق بواحد الطريقه اللي غريبه. قال لي واش متاكد؟ انا تما بقيت غير مصدوم، ما قديتش نجاوبه وكنحاول نفهم. واخا الحاجه اللي فهمت لديك الساعات اللي داك الشخص بسم الله الرحمن الرحيم اللي كنت هزيت باينه ماشي من الانس. انا بغيت نزيد نتاكد، وهو يديني داك السيد حتى المقبره وراني القبر ديالو، او بصح لقيت مكتوب فيه المكاوي. تما عرفت باللي انا راه ما هزيتش معايا انس، هزيت معايا قارين ديال داك السيد اللي باقي كيدور في داك البلاصه. من بعد ولات كتجي شهادات من عند الناس بزاف باللي بصح تيلقاو شي حد واقف حدا المقبره. ومن ديك الساعه ما بقيتش ندوز تما بالليل، حيت بصح خاصنا نحترموا المقابر ونقدسوها وما نعرضوش راسنا للمخاطر اللي ما كنعرفوش السر ديالها. وانتوما اشنو السر اللي بان لكم في القصه؟ كانت هذه هي القصه ديالنا، وكنتمنى تكون عجبتكم، وما تنساوش ديروا اشتراك اذا كملتيو القصه التالي. وتهلاو.